لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين إياك ربي العظيم سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمده سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد ربنا لك الحمد الله أكبر الله أكبر سبحان ربي والدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله बेशक नमाज रोकती है हर बुराई से, बेशक नमाज रोकती है हर बुराई से।